انت تحكم على نفسك بس ما تحكمش عليا انا. لا انا احكم على الكل. انا كبير الدهابة واللي مش عاجبه يفارق. كبير على روحك يا عزوز مش عليا. على الكل كليلة. الادب وقلة الادب. اسمعي يا بنت، انا عندي استطاعة ظروفة بوكس في وشك اطبق لك وشك ده. بس امي شارية ومكلفة، ايش كافيار على الوش وصبغة للشعر وضوافر عيرة. بنت يا مها، امك هتهلي بالمفتشر لو ما جوزتش اختك هتولع فيا بجاز وسخ وانا نايم. يرضيك يا اختي الشوي في الدنيا والاخرة؟ ايه المرار ده؟ برضو مش هتجوزه. انت عايز تجوزهولي عشان تركبه على فرج الحافي مش كده؟ بقول اسكت اسكت بس. اهدى بس يا عزوز. الله، انت مش شايفه خالتي فور الدم؟ بتفوري دم الكبير ليه؟ فين يا ولا؟ انت فين؟ ايه الدوشه والغاغه اللي انتوا عاملينها دي يا مراسي؟ فتح عينك، عزوز عاوز يناسب شراره ويركبه الحاره. يبقى ما يرحم ام جوز. نروح بقى نحتل الكرسي بتاع الكبير ده. مساء الورد. اهلا يا حافي. مساك زي وش. انا هاخد اختي ونمشي من هنا. مفيش مشانه يا جميله، اقعدي. احنا كلنا في مركب واحده والكل لازم يهدف عشان نوصل لبر الامان. لما نوصل لمصلحتنا اللي عايز يغور يغور في 60 دقيقه. الكلام واضح للجميع؟ مركبكم كلها غدر، وهو في يوم وليله اتنين من حريمك كانوا عايزين يخلصوا مني. لولا بس انا طيبه وحلوه ربنا نجاني. ولو فضلت هطلعك من هنا متشاله مربع. مش هتكوني عزه عندي من ابويا واخويا. ما يصحش كده يا حبيبه. ما تخافيش يا جميله. انت في حمى الزوز. طب يا زوز، قول لنا هتعمل ايه في الذهب اللي اتسرق والورث المتعلق في ايد زين ده؟ ملوش في الورث وملوش غرض فيه، ده بيقول فلوس حرام. يبقى نضرب على الحديد وهو سخن. حبيبة تتنازل عن قضية سرقة الذهب ونمضي زين عن التنازل عن الميراث. ولما حبيبة تتنازل عن القضية وزين يطلع ويرازينا. لسه في قضية المخدرات دي بقى ما فيهاش تنازل، فيها 3 سنين بالميت. ايوه كده، ادخل عليا بالتفانين، انا احب الدماغ الصاحيه. ما تخافيش، نصيبك في الحفظ والصون. يبقى ورق التنازل عن الميراث وندخل على زين بالحنيه وحبيبه تتنازل عن القضيه واروق انا بقى ونتعاتب واشوف مين اللي غلط فيا. بيت البيت ده ما يسعناش احنا الاثنين. يسعني انا لوحدي يا حبيبتي براحتك. وخدي بالك انت اللي ابتديتي بقى بتحطي لنا الذهب في شنطتي عشان اتسجن. طب ادي ربنا فداني وقعدت على انفاسك. انفاسك دي انا اللي هقطعها لك من الدنيا. ما يصحش كده. مين موسى؟ تعالي اتروقي كده يا بوبا. انا خايفه يا جميله. خايفه من ايه؟ وقت الخوف عدى خلاص، الفرصه بتيجي في العمر مره واحده بس. مفيش حاجه بتيجي في العمر مره واحده غير الحصبه. طب فوتي قدامي. جرايه يا جماعه، يعني انا هتجوز اتنين عشان تروقوا عليا؟ انا احب الفرفاشه. تقوم تغموني. ايه يا ام، ايه رايك؟ حلوه. بطل فرس يا ام فرس.